وقيل يا مع السلامة والعافية. الله يجزيكم. لا تضحكوا، واستمعوا للقرآن، واستمعوا للقرآن لعلكم ترحمون. طيبين، حركت القلوب والمستمعين. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا أم السماء هؤلاء المستمعون كأنهم على رؤوسهم الطيور. ما شاء الله، بارك الله فيكم، الله يكرمكم، الله يسعدكم، زادكم الله علما وعملا وفنا. نعم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. قراءة رائعة.